أنا ليندا 55 سنة، جدة ثلاث أحفاد، زوج بنات وطفل. علاقة تاعي مع أحفادي ما عندي ما نقول لك، اللي هذا وين زدت ولدت من جديد، هما كل شيء. عندي ثاني الجنان، شتي نغرس هذا basilic، هذا نعناع، الدبشة، المعدنوس. دخل الطبخ لحياتي كنت صغيرة، كانت ما طيب تقول لي ديري هادي، طيبي هادي، عملي هادي، ديري هادي، وهي كانت صعيبة بزاف بزاف باش الماكلة هذيك لازمها تجي بنينة. أنا beaucoup plus نروح لل marché وحدي ونقضي وحدي، ما تعجبني حتى خضرة كون يشريها لي واحد آخر. عندي الخضار تاعي الله يبارك، نخيرها كيما نحب، ما نخافش كي ندخل ندير un plat، ما على بالي ندخل نديرو بعينيا مغمضين، بصح نطيب وحدي. L'organisation، ما نحبش واحد يروي لي، ما نحبش واحد يخمج لي، ما نحبش واحد، نحب نوجد حوايجي وحدي ونطيب وحدي. نقاط ضعف ما عنديش في الطبخ، الطبخ هو المرتبة الأولى في حياتي. ماستر شيف نقول لهم بربي إن شاء الله نوصل la finale، وكي نحب ندير حاجة نوصل لها.